انا ترى انا والله ما احب الحمام، لا حد يقول لي حماماتك ما ادري شنو حماماتك هن صدق. Just keep going though. السلام عليكم حبايبي قلب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ رجعت لكم بهذا الفيديو Clash Royale، وعندنا اليوم تحدي او يعني حلقة في فكرة، طبعا مو انا اللي مسويها هاي الفكرة، اللي يعني انا راح العب اللي خسرني، فالواحد لعبت وياه وخسرت، انسخ التشكيلة مالته اللي هو مسويها من الجنود. ف okay، اول شي راح نبدي اني اخذ تشكيلة من اي واحد بال TV Royale هاي مال الهجمات. Okay، ف okay راح اخذ فد وحدة يكون بها فد جيش مميز، يعني hog وهاي السوالف. Okay، هاي عندنا مال هذا اللاعب، هذا اللي هنا، نعطيه ملف شخصي ونسوي له هنا نسخ للثانية. تم النسخ. طبعا اي صوت ثاني غير صوتي مثل غلسوا عليه، لانها سوقت بالستة يعني فوق الدعاء وهاي السوالف. Okay، اكو lag. Okay، هسه صارت عندنا هاي التشكيلة مال هذا الولد، ما مجربها ولا لاعب بيها في حياتي ابد، لان انا ما استعمل عملاق و hog سوية. خلينا نجربها، اللي خسرنا ننسخ تشكيلة مالته. وما اعرف الفيديو يمكن يكون طويل شوية، بس يلا عادي، لان شوية راح نستمر بها هواية. Okay، الولد هجم علينا بجيش حلو، ننزل له هيك وننزل له هيك. تشكيلة انا ما اعرف العب بيها يعني. اذا البرج انسحب مالتنا، خصمنا عراقي و level ه 9، level ه 9 وقوي الولد، قوي صراحة، يعني قوي الولد قوي. اعتقد ما راح ينزل، لا والله نزل لنا wizard على هذا اني. Okay، نحط له zap، بلكي شوية ال wizard ما يسوي لنا شي. احتمال قوي انه نخسر هاي اللعبة، ما اعرف ليش كل ما اصور ما اعرف العب، خاصة اذا تشكيلات جديدة ابد ما اعرف العب بيهن. نستعملها هنا هذول بس شوي. اويلي، شلون يلعب هذا الولد بهاي التشكيلة مالته؟ ما جاي افتهم انا، يعني التشكيلة ما بيها اي مجال، لو انا ما اعرف العب بيها، واحدة هي من الاثنين. نسولف بالحكي، نسولف نسولف نسولف، ننتظر شوية. حنزل له عملاق، عملاق او هو نزل له عملاق. زين، okay، شو اسوي له هسه؟ هذا ما يريد احط له ال zap، ال zap يريد استعمله، خاصة هسه عندي hog، راح يفيدني ال zap كل شوية ال hog. Okay، عندي هسه هجمة حلوة، عندي هسه هجمة حلوة، نوقفه للبرج مالته. Okay، جبنا البرج، هذا البرج مالته جبناه، والله جبناه، حلو. لحد هسه الشغل تمام التمام. نستعمل عملاق ونستعمل musketeer. Okay، وثاني شوي ننزل غيلان رماح وننتظر شوية بعد، نستعمل barbarian. طبعا الهجمة هسه قوي من عندي بيها، ما بقى شي على برج ويتفلش. خلي نهجم، خلي نستغلها، خلي شوي نعوف الدفاع، ولو هو ظل دفاع. اويلي، okay، خلينا نهجم على هاي الجهة، نحاول بلكي على هاي الجهة تجي، ولا هو راح يستعمل لي عملاق. Okay شباب، مثل ما شفتوا خسرنا هاي اللعبة، كانت مباراة يعني حلوة ضد هذا الولد. خلينا ننسخ التشكيلة نفسيتها اللي عنده. نسوي هيج. Okay، شوية نضعف كل حلقة ندخل على الملف الشخصي مالته ونسوي له copy للثانية. حلو، خلينا نستعملها عنده، اهم شي مدفع تقدر شوي تصد بيه. نسوي battle او معركة، نشوف اللي ضدنا level 6. يا الله، level 6، level 6، هسه يطلع level 6 ويطلع level 6 قوي. فا okay، اول شي ننزل هذول الغيلان، فنريد لنا فد بطاقة تجي حلوة. لا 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 لا، holy fucking shit. يلا يا الوزر، حلو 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 حلو. خلينا نهجم عليه فد هجمة سريعة من هاي الحلوات. اهجم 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 اهجم. حلو، ما اخذ من عندنا ذاك ال damage الهواية. حلو، جبنا من عنده damage كلش كلش حلو. التشكيلة حلوة لحد هسه. okay، نستعمل Valkyrie وشيليهم يا ال Valkyrie. حلو، لحد هسه الشغل تمام التمام. الهجمة للولد وما بقى شي ونجيب الثانية. طبعا ال wizard راح ابقيه لل minion horde اللي عنده وجيش ال skeletons الهواية. okay، ننزل لنا هذا، ننزل له هذا. فد شي يعني استراتيجية لحد هسه كلش كلش ممتازة وتفيد الهواية. حلو، بهاي الطريقة يعني واحد يقدر يستعملها، بس لازم شوي يكون عنده خبرة، يقدر يستعملها ويسقط هواية ناس. يعني واحد خسرك تقدر تجرب مالته الاستراتيجية. okay، هسه لحد هسه حلو. اريد اجرب اهجم بالعملاق لان هو سأله مهاجم بيه. نخلي عند التنين هنا يوصل ونبدأ احنا نهجم بالعملاق من الجهة الثانية. نهجم بالعملاق، نهجم بالعملاق، نهجم بالعملاق، وهمينا نهجم بالعملاق. ما بقى شي، نزلنا له كل شي. البرج الثاني مالته انسحل. حلو، انسحل. والله استراتيجية حلوة ونكمل بيها للعبة اللي بعدها. هي راح تصير شلون يعني نفس التصفيات، تصفيات لحد ما نلقى فد استراتيجية حلوة نثبت عليها. حبيبي استسلم وانطيني البرج، حبيبي استسلم وانطيني اياه. ما تفيد يعني، شو راح اسوي لي يعني؟ الله، بعد تجميد. اكو هوا، يعني هوا شوية غلسوا عليه اذا كان واضح كلش ذاك الوضوح. طبعا هو لو شوية هسه يفكر باللعبة يقدر يرجع بيها، بس ماكو عقل، ماكو ابد عقل، ماكو بعد ماكو. عندنا هنا ال wizard خلينا نستغله، والهجمة قوية صارت على الولد هنا، والهجمة كلش قوية وأداء جيد. واضحك عليه ونقول له شكرا شكرا، واضحك عليه ودز له بتشي، دز له بتشي 3 نجوم. حلوة الاستراتيجية، حلوة كلش حلوة، نستعملها بالهجمة اللي بعدها. ممكن نطيب بعد معركة ثانية ونشوف الخصم اللي راح يطلع لنا لحد ما راح نخسر. خلينا نشوف الوقت ايش قد صار. والله صار 8 دقائق، بعد وقت. نحاول نخلي فد 15 دقيقة الفيديو، لان انا يعني ما منزل هواي فيديوهات اللي يعني طولهن كلش طويل. okay، هسه ننزل العملاق، نبدأ من هنا. خلينا نبدأ بالعملاق. طبعا انا كوشة قليلة، يعني اقدر اصعدهن هواية، بس ما له خلق هواية العب، احس السالفة تعب. خلي العملاق يوصل لهناك واهجم من الجهتين عليه. خلي ننزل هذا هنا وننزل هذا هنا، وش الهجوم عليه من الجهتين. يلا حط له zap. حلو، لحد هسه الهجوم حلو صاير عندنا من الجهتين. طبعا ال PEKKA حيموت. نحط له المدفع ونحط له ال wizard هنا. هنا انصمط، لا والله بعده. المهم حلو، ال wizard بطاقة حلوة لو واحد يعرف يلعب بيها. خلينا ننتظر شوية. هسه هو افتهم الاستراتيجية، راح شوية يحافظ عليها وان الضعف. هلو، okay رجع. ما هجم بالعملاق، لو هجم بالعملاق لو هجم بال hog، بس انا افكر هجم بال hog هواية احسن. شو ننزل، شو ننزل، شو ننزل؟ عند ال PEKKA راح اضحي بالعملاق، بس يتلهي العملاق. هخليه كفش فدائن قوي. حلو، اجانا الحج wizard، نصداله بال Valkyrie وخليه نهجم بالعملاق، العفو بال hog، نهجم بال hog بال hog بال hog. نزل لي هذا، طبعا ما جاي ينطيني مجال اهجم، هذا فد شي ضوجني انه ما ينطيني مجال اهجم، ما ينطيني وانا فايز، ولا هو جاي ياخذ هواي damage من عندي، بس يلا كله فداء للوطني. okay كمل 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 كمل. zap، حلو حلو ال zap، حلو ال zap وصلت، حلو ال zap وصلت. نزل له Valkyrie ناخذ بيها ال damage. ليش يعني شفت ال hog يعني راح على المدفع ونوك لغاها، هذه شنو هي؟ cancel سويت لها صديق كذب. يلا هذا البرج ضاع، ضاع البرج. حلو نكمل، نزله من ذبانات، ننزله هنا ال Valkyrie. لا تخليه لا تخليه لا تخليه، تعال حجي hog، تعال حجي hog. حلو اجا ال hog، اجا ال hog، اجا ال hog، اجا ال hog. نهجم استراتيجية كلش كلش حلوة، تفيد. تفيد، بس لو اكو فد كم بطاقة بقى، يعني لو موجودات تكون كلش كلش حلوة. خلينا نجيب الحجي مدفع وفزنا وطق بجي. يا اخي هاي تضوج، هاي طبعا هاي السمايلات اللي هنا تأثر هواية باللاعب اللي جاي تلعب وياه. نسوي بعد معركة، طبعا بس نخسر هسه النسخة الثانية نلعب لنا بها كم لعبة وننهي الفيديو، لانه راح يصير كلش كلش طويل اذا نكمل، واحتمال حتى ما نخسر، يعني فد بعد لعبة وننهي الفيديو اذا ما خسرنا. ولو هذا لاعب ياباني، ياباني ما ادري، ياباني ما ادري كوري. المهم نهجم عليه ونلعب وياه ونهجم عليه. انا طبعا متعود على Clash Royale، فكله عندي نهجم عليه، ما متعود على غيرها. هنا ايش نستعمل؟ خلينا ننزل له الحج wizard، دبانات عنده هواية هنا. okay نهجم له بالعملاق، لا حلو، خلينا نهجم بالعملاق مدام يعني بقى عندنا هواية. قطع عند النت، لا والله اجى النت موجود بس مو بقوة كلش. وحيا العملاق، سحقاته هواي، سحقاته هواي، تعود واحد متعود على السحقات بالكتابة وبكل مكان اسحق. خلي نلهي التنين، نلهي التنين شوية لحد ما البرج مالتنا يقتله، يقتله قتلة عمياء. okay ننزل على ال musketeer هنا عندنا. لا ال musketeer ليش ما مدنيا؟ المفروض انها تدنى. الحمامة جت يمي، يلا شو تقولها بعد؟ يعني الا هنا بكان يعني طيري اجت يمي. هذا شنو محبوب الحمامات انا. المهم نكمل بالهجمة. طبعا العملاق ما له فايدة ابد، يعني حتى لو له فايدة قليلة قليلة كلش. انا هنا صفنت يعني 11 انزل له، ولو تنزيلتي كانت غلط، بس يلا عادي. غلس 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 غلس، لا خلي ما هجم. ايد الهور يا الا يمي حجي ذبانة. ترى انا والله ما احب الحمام، لا حد يقول لي حماماتك ما ادري شنو حماماتك هن. صدق صدق شكا بيه عبالن حمام. المهم لا minion horde، minion horde، نزل ال zap وخلي نهجم، خلي نهجم كافي، مللتنا مللتنا كافي. يلا خلي نهجم هجمة قوية. بس لو عندي zap روح يلور. لا ال zap كان مفتاح الفوز او خلص شحن. ال zap كان مفتاح الفوز وما استغليناه بالوقت المناسب. ماكو اي بطاقة صد فد شي جوي. خلينا ننزل العملاق لان صارت السالفة بيها كتل. نهجم ايد بس ال hog، بس ال hog، ايد بس ال hog، ايد بس ال hog. وحي ال hog، طق لك طقة، وحي ال hog، وحي ال hog. صدق لا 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 لا، طاقة التطور مالته 200 وخلصت باخر ثانية. لا يا اوف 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 اوف. حلو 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 حلو. هاي اللي ضوجك، هاي اللي ضوجك بهيجي وضع هيجي لعبات. okay ناخذ التشكيلة مالت الولد هذا، نسوي له copy ونحطها للثانية ونرجع ونسوي. وين هي؟ هاي هي. والله ما اشوف هذيك القوية، بس يعني عنده prince، وال prince حوالي من الساحة الرابعة انا ما مستعمل ابد ال prince. حلو بدأت ال game، احتمال هذا اخير game اذا الوقت فوق ال 12 دقيقة طول الفيديو يكون هذا اخير game ويانا. okay نهجم من هاي الصفحة لان نزل لي غيلان. okay هجم علينا بالعملاق، يعني هجم علينا بالعملاق، راح يضيع برج وبرج، واحتمال لا ما يضيع، احتمال بس برجنا اللي راح يضيع. حلو عندنا zap، حلو ال zap فادانا كلش. حلو لحد هسه تقدم للولد، تقدم للولد. خلينا نستغلها بعد ونهجم بشكل ثاني. ليش؟ لان هو عنده minion horde وراح يستعمله ضد ال prince بكل سهولة، راح يوقف ال prince مالتنا. احتمال استعمل ال musketeer من هنا وال bomber. حلو مات. هسه هو طبعا اي شي ارضي راح يقدر يوقف مالتنا ال prince. و يلا اذا نزل minion horde راح انهي الموضوع، انتهى الموضوع ولو انا استعجلت. طج روح يا ال prince، كفو يا ال prince، كمل علي يا ال prince. حلو جبنا من عنده برج، بقى شويونه. حلو اخذ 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 عمو، اخذ اي كمل عافية كمل. لا. لا لا، مو بقصد انزل التنين، مو بقصد انزل التنين، تنزيلته غلط، كلش غلط. التنين هاي حلو، بس يلا ال musketeer راح تقدر تسوي شي، وال zap هنا راح ينهي الموضوع. انتهت. حلو، هسه عندنا ال prince وعندنا شو يسمونها، ال prince وعندنا ال rage spell هاي. خلينا ننتظر شوي، خلي تصير دقيقة ونهجم بال prince او نزل لنا عملاق. يلا ننزل منه prince ونحط له تسريع ونهجم بيه. حلو، ال prince قضى البرج بعد ما يعوفه. هنا ننزل ذبانات، احتمال ننزل ذبانات هيجي، فد ننزل لنا ذبانات. حلو، نزل من هنا، احتمال ناخذ 3. انا حسب توقعاتي وتفكيراتي هسه ناخذ 3 من عند الولد. حلو، خلي نهجم بال prince والحمامات. طبعا يلطشن يمي. عرف هالولد، خلينا نهجم. لا لا لا، هاي واحدة من ال glitchات اللي باللعبة، تنزل منك لا ينزل لك من هاي الجهة. هذا شنو؟ غصبا غصب. انا ما اريد انزل هسه، تنزل لي صدوق كذوب. يلا الوقت موجود، الوقت موجود. هزها هزها هزها، هز الحديد، هز الحديد على قولتهم، هز الحديد وهو دافي. لا لا، no no way no way no way no way. المشكلة بالولد عنده هواي شغلات قوية. بقى بالبرج مالتنا 500. لك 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 لك، واحسنت احسنت احسنت. شوف الفيديو ايش كان صار وقت، والله 19، والله 19. حلو حلو حلو. لين بس هي الهجمة الأخيرة اللي ويانا. فإن شاء الله إذا عجبتكم هاي كتبوا لي بالتعليقات عمود نكمل عليها لو لا. فلهنا نكون وصلنا لنهاية هاي الفيديو من إذا خسرت أنسخ جيشي. فلا تنسونا من ال like والاشتراك المفضلة، ومع السلامة.